تاخذين ابني؟ يا شنو السوق يشتغل، تدور لي على مرة. ادللش والله، هيك الله لا تصور بعد خاتك، ادللش والله. كله تاكلين دليفري، ما تعرفين شنو الطبخ، بس التنظيف، عوف التنظيف علي، وما تشوفيني بالبيت والله، نار كلها تخم صديقاتي. لا، زوجها زوجها، ورا ابنها، ورا ابنها تتزوج مباشرة. دايحه تخم. او مع الاسف انا نار كلها بصديقاتي، ولا اعرف بالبيت. تلقين مثل عمه، ليش يأذوش العيال والرجال يضوجك؟ وابني يدللك والله. اعطيني رقم تليفونك. لا لا. والله ما انطيني، ايوه. طبعا تحياتنا للمرأة وربي يحفظها. انا حبيت هذا المقطع وحبيت هاي المرأة، جد بسيطة وعلى نيتها. والله تزوجين ابني شو تفرحين بي، بس من هي تستحقك تجي يمك؟ من هي تستحقك على هاي طيبة القلب؟ من هي البنية تيجي تدخل البيت توشع لها 50 شمعة، 100، 200 وحدة ما راح تنفذ لك كل طلباتك، حتى لو صادقية مو صادقة، لو صادقية محبة مودة بنت ماية ما راح يفيد، ما راح يفيد. راح تطلع تاخذ الرجال وتطلع سوي هادر لك بصمة. كل ما يفيد الحكي، ما يفيد كل شي، ما يفيد لو 77 100 شمعة. اني علي قلت لك تحياتنا لك وربي يحفظك.